5 4 3 2 1. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ على بركة الله. Hadi kardeşim hadi. Kardeşim geldim ha, bir dakika. Biraz bekler misin? يلا تعال تعال نعمل هيك. تعال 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 بروك جنبي، تعال وقف جنبي، تعال تعال شوي سلم على المتابعين يا زلمه، ليش مستعجل كثير؟ بس انا ركبت معك مشان امشي. بس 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 نسلم عليهم، نسلم عليهم، تعال. هاي كيفك؟ كيفكم يا شباب؟ إيه شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. الامور. اليوم رح نعمل مهمات كثير حلوة. نعم اليوم حنكمل لكم من ضمنهم مهمة ال V يا رب. طاع. بجوز حلوة بجوز لا، ما بعرف. بجوز حلوة بجوز لا، بس 90% شو حلوة. لا. مظبوط. كله حلو مهمة هي هذيك. طب خلي يشتركوا، احكي معهم دي. خلص كنا بيشتركوا لحالهم. خلص بدون ما نوجع راسنا. يلا انزل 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 اخوي، وصلنا. اشتغل شغل نظيف. ايه بيشتركوا ما؟ شوف الاشتراكات مثل. طيب يلا خلص حنبلش شغل بالحلال، نعمل مهمات وناخذ مصاري. نعم نعم. يلا راح راح ادخل بطلق طلب. ايه ايه ايش بده هذا؟ هذا هلا حيزبطنا. شفت ايش معه؟ لا والله ما انتبه. معه هلا نحن حنشتغل تحت ايده. ايه ايه. بدنا نستحمل هالمعلقة. طلع عم يحكي حلبي. حتى موديله مبين انه من حلب. هذول بيشتغلوا بمحلات الحلو ما بيشبهون. ايه. شوف شوف والله يا حسن الزراعة على عيني راح. يا شباب قبل البث اللي قبله، تمام، قبل ما نكمل هلا هي المهمة، كان خيراني شي 5 6 بوكسات ورا بعض. هلا بحط لكم اللقطة بالشورت. كان عيني مزرقة مثل العادة، اما هلا الزراء كله راح. هلا لا والله سامي لقطة شورت. قبل شوي دخلاني 5 6 لك هيك هيك ورا بعض ورا بعض، لك لك لسه ما تلحقت تاخذ نفس من خيراني اللي بعده. زرقت مثل العادة. هي اتدربت عليها. قول والله. انا مصدقها كثير. بالزلمه مبين عليه اكابر. لا ايه والله ماشي بشي. حاب احكي بكل احترام. والله حيو هلا. خلصنا bro. يا شباب وعد، اول ما يصل حسن لل1000 مشترك رح نغير له شخصيته من بنت لشاب. خلاص. شو رايك؟ شكرا لك، فضلت على المتابعين تبعي. لا انا مبسوط فيها، خفيفة بتركب بسرعة. مزبوط والله. والله خلقه. انا ماني فهمان هلا، انت بتعرف انجليزي بلش يفوت بالغلط شيء؟ لا لا. تمام. يعني ما اعمل له مشكلة انا. لا لا لا. بتعرف دمي حامي والله ما بستحمل. ليك يعني. ليك انت باللعبة عامل حالك فهمان مثل بالحقيقة لما تهز راسك. هو بيكون عقله بالهي. ايه. ايش هالمشي هي؟ يلا شريك يلا. يلا مشينا؟ مشينا. بس ما جبنا ساعات على فكرة. ها؟ لك خلص ما في داعي يعني معلم. شاد معي انا، ثواني اشوف لك. معنا وقت ما معنا وقت، ثواني اشوف لك شاد معي. يلا ركاب، ما معنا غير موتة وحدة. ها تمام بس اشوف لك شاد معي. ما معي والله ولا وحدة، معي قنابل اذا بمشي الحال. يلا روح. يلا يلا روح مشينا. يلا لوين؟ على ال A ولا على ال B؟ على ال A. روح على ال A نخلصها. ايه مشان نكمل محل ما كنا. خلينا نفوت بسرعة. يلا. في داعي احط لك علامة؟ لا لا حطيت حطيت. كمان لف كمان لف كمان لف كمان لف. لوين؟ ركاب. لف فوت من الحارة. تمام افوت. هون هن. إيه. افوت اطحش عليهم يعني. ايوه. طيب تمام يلا 3 2. مو من هون، مو من هون، مو من هون. لكن ارجع ارجع، لف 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 لك لف، وين رايح؟ ثواني رح الف من هون. تمام شو اسوي؟ وين اروح؟ روح ساوي. تمام. ساوي ساوي، خليك ساوي. تمام. اول يمين، مو هذا يعني هون، ايه هذا اليمين. أيوة. تمام من هون. يمين يمين ايوه. طيب تمام راح اصف هون معناتها سوا. ايوه فوت بالحاره. لا اله. افوت من هون؟ يا تمام كون هن هون صفين. انزل دقهم بال بهاي شو اسمها؟ ترى انت ما عرفت لي ولا واحد، رشيتهم كلهم الله يعطيك العافية. اضرب على الراس، اضرب على الراس، لا تضرب على الرجلين. هذول العالم ما بفهموا. هذا لسه shit shit قتلني. سوا مو اخس تخو الله. يلا يلا تعال فوت تعال. ثواني لسه في تمام يلا فوت. خلينا نفوت نعبي بعدين نطلع لهم. هلا بس كان لازم ندخل السيارة على الحارة لانه هلا بده يطلعوا، بتعرف ايش حيسوي فينا؟ لا لك لا لك لا لك لا، دمي دمي. شلت لك هذا، شلت الثاني. الاول لسه ما مات، انتبه. تمام خلص حاجته. يلا انت روح على وحده وانا بروح على وحده، يلا روح بسرعة. واحد واحد اجا، واحد اجا. لا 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 من وين هذا؟ تمام شلته شلته. يلا روح روح على الغسالة انت هذيك، يلا بسرعة. في حدا؟ وين هاي؟ اني وحده؟ إيه هون حط لك عليه علامة خضراء بسرعة. إيه ضربت بس click يسار. بسرعة ضربت بس ورا بعض بلمهم بسرعة. ايوه عم يغسل الاموال. عبالك على غسيل اموال؟ يلا شو خالصين انا كلهم صاروا معي. بس هيك انا. أيوة. في شي خرج ناخده هون؟ اح شوية مازوت. انا خالص. روح. تمام حط ظبط سلاحك اذا بدك ظبط. جاهز اطلع قبلي. يلا جهز حالك، هو في هلا كثير عالم برا. يلا يلا كوني فورا. ايه في ملام ملام ملام، جهز حالك. اطلع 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 بسرعة، اطلع سوق. لك ثواني نشيلهم. لا ايش بدنا فيهم؟ طيب يلا راح اسوق انا، يلا تعال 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 بسرعة بسرعة، في سيارة جاي حسن. في سيارة بسرعة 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 اركب. سيدي ولاك. سيدي حسن، علم لي على ال B بسرعة. تمام روح انت امشي بطريقك ضيقة. بس ما يبنشرونا. لا لا لا. راح اكمل من هون. تمام صار العلامة عندك، خلص روح انت ما عليك من العالم الموجودة. تمام. صار راح اطلع من هون. اكيد عن اختر الشجرة ما بيعرفوا انه انا بدي اعدي من هون. ما بيعرفوا انه حتعدي من هون، لا معلش يلا. يلا بذكرني بس نخلص احكي مع هذا اللي صمم على اللعبة. هو هيك. اسمه شاكيرا. حلوة هاي. يلا في سيارة قدامنا حسن، جهز حالك. جاهز جاهز روح. عيفة عيفة انت، عيفة لك سوق انت يا لك تمام. مش شلون دخل فيني؟ تمام خالص روح. حاول تضرب، حاول تضرب على الدولاب. انت بس روح على المكان. لا لا تصدع. احا مين هدول؟ لك روح على ال B يا دب، روح. لك ثواني ثواني بس دقيقة مشان ما يشيلونا. قتل قتل. لك هدول عالم ابرياء اللي عم تقوص عليهم انت. تمام وهدول drop drop drop. ثواني. تمام. يلا ادخل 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 بسرعة. جوا في عالم ها. تمام تمام دير بالك، ثواني اخذ سلاح دقيقة. يلا 2 3. روح. يلا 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 يلا. في ما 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 ما. تمام خسلت خسلت خسلت. يلا راح اخذ انا هاي. واحد اجا واحد اجا واحد اجا. لك ما فيني ما فيني، لك ما فيني أطلع. تمام تمام معلش، ما عم يستنانا نعبي الزلمة. يسعدينه والله اكابر. شوف هذا اذا بدك ما تقتله براسه، يعني حاول ما تعذبه كثير او لا براسه. تمام هي هي، اتركه اتركه خالص. تمام تعذب شوي بس نحن اسفين ما في مشكلة. راح اكمل انا هنيك. للغسالة، للغسالة. تمام خلص ما ضل شيء. ها انت بتاخذها يلا. برا أمة الله عم تستنانا. بعرف بعرف، ثواني راح اشوف اذا في عندي انا بكاسيه او شغله احسن من عبي هيك. دمك، انا كمان عندي بكاسيه كمان. ها ها هلا هلا. اوف الله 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 حلو اللعب. طلع لهم طلع لهم بدون ما تخاف. لسه في شيء دقيقة، في شيء؟ لا لا ما ضل ما ضل شيء. هو هو ايش بده يصير هلا؟ هو هو. حسن انا طلعت. لا لك يلا يلا طلعت بسرعة. حسن بسرعة بسرعة اطلع قبل ما يجي العالم. يلا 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 يلا. العلامة الصفراء، العلامة الصفراء. وراك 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 وراك، بدي اقتلك. دمي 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 زبالة. روح انت روح. دير بالك على الدم. اخوي روح انت على العلامة. عبينا الغسالات رايحين ننشرهم يا شباب، يلا روح. عجب شو قد بنطلع يعني كيف من هالقصة كلها؟ هلا بناخذ نص النشرة. ان شاء الله يا رب. انا خايف يضحكوا علينا كل واحد ب 2000 ليرة يقولوا لنا روحوا. كل واحد 500 حبيبي، فوت فوت. يلا ندخل بالسيارة؟ خالصين. والله ما اعطونا مصاري. ثواني شوي، لسه ما تستعجل على رزقك. بركي يلا بيعطونا هذا الكراج النا. يلا يا رب يا رب يا رب يا رب. ايه ايه مصاري. ما في مصاري. وين 1800؟ والله ما اعطوني ولا فرنك. والله الله يسامحون، بدي مصراتي. شافوكم بتستاهل. ياي والله انا اكثر واحد اشتغل، يعني اشتغلت بس عم تطق لي برغي. لك لا مو هيك، بس بدي مصاري.